الو، السلام عليكم. حميد العقاوي خويا، بغيتك توصل هذا الصوت ديالي لجميع المغاربة وعلى راسهم الملك صاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، باش يكون تدخل سريع سريع، لان من عرفني دابا كنقلب عندي مشكل مع واحد البرلماني اللي كيعذبني بطرق بشعة، وهي طرق بالضوء في هاد الساعات، بان واحد الدار خوات فوق مني، كان وقيله ديال l'appareil في ال local لتحت، et après دابا خوات واحد الدار، لان ال bâtiment ديالي راه غادا تريب، وغادي يعطيو بشوي بشوي كيبدلوا في الناس باش كيرحلوا. وخوات راه دخل واحد la machine installa ها، لان كنسمع الصداع ديال ديك الماشينه، و je sais pas من كدير بحال un bruit، est-ce que c'est à effet mécanique ولا شنو. انايا كيسيبلي ليا soit mes yeux soit mes os، كان je reçois، c'est comme واحد le coup بحال ديال les victimes de Taser. alors كيضرني بزاف، surtout من كتجي تقاس في العظم كضرني، الى ما عرفتش شنو وسائل باش كيعذبني. وهاد الوسائل يا حميد خويا تعرضت ليها من طرف اقرب الناس ليا، وهما الاخوة ديالي جوج والجيران اللي ساكنين في الدرب. وفاش كنت كنخرج عاوتاني كنتقدى ولا كندير، لدرجة ان في ال confinement dernier عذبوني اشد العذاب في واحد الصمت عميق، وبغاو يديروا على بانني انايا مختله عقلانيا، لان هاد الطاغيه، هاد ال député اللي هو ستيفان بو، مسيو ستيفان بو، دار واحد دامني انا تحت هذا espionnage، m'a espionnée، دارني sous écoute على la ligne téléphonique، دارني il a espionné mon appartement. À un certain moment donné, j'avais une relation, je ne sais pas ce que j'ai fait, est-ce que j'étais dans كامل قوايا العقل، هذا الوعي، يعني واش كان، لانه تعرضت للسحر من طرف كان الصحابات اللي كانوا معايا كان كيحرشهم عليا وانا ما كانش عندي علم. تعرضت لسلسلة من الاسحار وحاولت باش نعالج روحي. كل خطره فاش كندخل المغرب وهنايا، اما كنتلاقى مع شعوذه، يا اما مع اللي كياخذوا فلوس ما كيديروا ليا والو، منهم ابو جابر، مشيت عنده الراقي ابو جابر. والعام اللي فات فاش كنت ناوية باش نجي عند الراقي هذا عبد العالي بن الحبيب، لان الظروف طارئة كانت المصعب، ما قدرتش باش نجي عنده. وفاش كنت باغا نجي عنده شحال هادي يبقى ما كنتش قدرت، لان هما كانوا كيعذبوا فيا، ولكن بطريقة كانت شوية خفيفة على دابا. دابا من تزاد في الحدة ديالها، لانه قربت المدة ديالو في البرلمان تنتهي، لان لغاية 2022 على ما اظن. وراه دابا كي profiter فيا لاقصى درجه. بغي انا كنقول لك لحد الساعة مازال كنتمشى والحمد لله على يديا، على كنتمشى برجليا ومازال كنحرك يديا، لانه كيسيب لي les articulations ديالي، مازال الحمد لله كنشوف. بغيت التدخل يكون سريع من طرف السلطات، وحتى اللي عاقبوني في المغرب، لانه هو يا برلماني، يا اما تلقى صيفط الاتباع ديالو، يا اما مع برلمانيين تماك، ولا مع هذا سميتو. ها انت، ها هو واحد كيصور، انا غادي نوري لك، راه كيدير روحو بحال كي téléphoner، وهما راه sont envoyés par هاد ستيفان بو. après، لان après هذاك le coup اللي كي lancer ديال التليفون، انا je reçois comme des aiguilles. درت les analyses، un bilan de santé، حتى نصورهم ونصيفطهم لك خويا حميد. هذا سميتو دار واحد اللعبه، لانه هذا عنده واحد الحيل، لانك c'est presque un criminel de guerre. لانه اشنو دار؟ نظرا لاننا كنت تعرضت في 2014، اواخر 13 2014، déclarat la maladie ديالي ديال جهاز المثانه، la vessie، عندي une envie excessive d'aller aux toilettes à chaque fois. alors حاشاك وحاشا اللي غادي يسمعوا هذا الفيديو. وهذا من مشيت كنداوي روحي، كان ما نظن ما عرفتش واش هما اللي كانوا كيديروا هذيك الوسائل، لان دابا ولاو كيديروها بالنهار، alors كنكون فايقه، لان كنحس هذاك الجهاز اللي كيعذبوني به à distance، c'est comme un effet de Taser، et ben كيمشي partout dans mon corps، مرة يسيبليو les yeux، مرة même les parties intimes et tout. وهذا mais excuse-moi على هذا، لانهم باغيين يعاقبوني في. في اشد، ما عرفتش واش بغى يقتلني، لان تعرضت لحادثة جريمة قتل في المغرب في الدار ديالنا، لان طرطقوا داك ال réchaud وديت معايا une tablette، ça a été détourné à une arme qui m'a fait mal. Je sais pas, c'est comme si est-ce qu'ils ont rentré un corde ou je sais pas qu'est-ce qu'ils ont fait. وحنا c'est comme si j'ai pris un coup de taser dans le cœur, ben je suis tombée par terre. Ah voilà, il m'espionne là encore. Et ben, j'ai reçu comme un coup de taser dans mon cœur. Ben, je suis tombée par terre. Après que j'ai ressaisi, j'étais allée pour chercher les médias, Chouf TV. J'étais jusqu'à Brahim Roudani, mais j'ai pas réussi à trouver l'adresse. À chaque fois, je demandais une personne et j'étais encerclée par les gens qui veulent étouffer cette affaire, ce massacre. Parce que c'est un massacre. Je souffre d'un massacre de la part d'un homme d'État. C'est Stéphane Peu, c'est monsieur Stéphane Peu. Moi انا اللي كنطلب منك دابا يا حميد العقاوي يا خويا بانك التدخل يكون سريع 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 وتبلغ السلطات، لان البارح دابا قريب عندنا غادي يكونوا انتخابات، وشفت واحد الاشهار في واحد الورق واتصلت بواحد الحزب اخر لان باش يتدخل، لان الكوميساريه، جميع الكوميساريات اللي كنمشي لهم باش ندير هذا ن porter plainte، حتى وحده ما بغات، حتى وحده، حتى كوميساريه ما بغات. لان هذا اشنو دار؟ دار بانني بحال دابا انا الا مشيت دارني بحال راني عندي واللي ما هدرت على la vessie، اسمح لي حين كنت م dérangée من واحد الشخص. واللي هذا على la vessie اشنو دار؟ دار من الطبيب ما لقى والو، الطبيبة ديالي médecin traitant ما لقات والو، قالت لي بالك ال problème جاي من la tête، هو اللي qui un peu هذا ولا شي حاجه، هذاك الشيء علاش كي. Alors صيفطاتني عند un psychiatre، وهذه هي هذا هو الخطا اللي درت، لان ما بقاتش بغات دير ليا les arrêts maladie، وانا كنت في ال chômage وكنت خايفة بانهم يعيطوا لي باش نمشي نخدم، وما كنتش عندي la capacité parce que au niveau de la vessie كنت كنعاني منها بزاف. وهي هذيك. ومن مشيت هذا سميتو شنو اللي بغيت نقول لك، يا ربي اسمح لي، من مشيت باش واتفق مع شي اشخاص كنت معاهم في l'association، لان هذا عنده نفوذ وعنده كل شيء، سواء يكونوا اللي معاك ولا اللي ضدك يدورهم عليك. جا عندي واحد الشخص كنت كنعرفو في l'association، داني واحد السبيطار بان باش نمشي تما كانوا غادي يحيدوا ليا la vessie ديالي complètement، وعندي الورقة وعندي الدليل. كي مشيت عند la sécurité sociale، médecin conseil ديال اللي كيدير contrôle باش تشوفك واش راه باقي خصك تجلس في l'arrêt ولا تنحيها لك، eh ben من شافتها قالت لي ما ديريش هاد l'opération، c'est pas، قالت لي c'est très très grave، c'est pas ton âge qu'on va faire هاد genre d'opération. ما درتهاش، الحمد لله. la vessie ديالي باقا كنعاني منها، ولكن مرة كتكون شوية تنعرف كيفاش ندير انا وياها. ولكن المشكل دابا اللي ولا وهو ولا كي cibler ليا la vue عينيا وكي cibler ليا رجليا ويديا. وانا بغيت، والبارح وحق الله العلي العظيم ما نكذب، في الليل كان داك l'engin branché ودار داك سميتو، عطاني واحد الدقة هنا في المؤخرة ديال العمود الفقري، في العظم اللي كيفصل ما بين الفخذين وهذا، ماشي الفخذين كاع، الفوق شوية واسفل الظهر. خديت واحد الدقة لان اضطريت باش نغير المكان، كنت كنعس في الصالون، طيرت، اضطريت يا ربي بانني باش نمشي la chambre ديالي وبقيت، لان la chambre جات في واحد البلاصة كيكونوا فيها مجموعين les jeunes ديال la cité، كلهم كيبداو ي lancer و عليا، ما عرفتش كيدير بهذيك الاجهزة ديال التليفون. لهذا كنطلب حتى من السي الحموشي باش يدير واحد l'enquête باش يشوف اشنا هو داكشي، لان ما عرفتش اش كيكون مسيب branché مع un engin اللي كي هما يستعملوه comme caméra d'espionnage ولا شنو. لان هاد سميتو هاد ال portable ات عانيت منهم من اقرب الناس، هما جوج خوتي. واحد في الاول ديال رمضان فاش نزلت نشوف الوالدة ديالي وقال لي ما غطلعيش في حالك، وبدا كيعني بشي الفاظ اللي طايحه. وهذا الشيء علاش. والاخر هذا الصغير كان تيبين، mais الكبير ما كانش كيبين، لانني تعرضت لواحد المشكل العويص في حياتي. مع العلم راه صيفط لك les deux badges ديال l'aéroport، ومازال عندي d'autres اللي داير لهم فوتوكوبي. كنت كنخدم لاباس عليا، درت كنت هذا علاش عندي معاه مشكل هذا البرلماني، لانه كان من واحد الجمعيه. ها هو باش نوريك حميد، ها هو هذاك الشخص ما مشاش، شوف ها هو كيمشي كيدير روحو بحال كيقلب في التليفون. انت باش نوريه لك باش تشوف من عن قريب، او بحال كيدير في التليفون. et à chaque fois انا كناخذ هذوك les coups، شي بانه عنده نفوذ كثيرة بزاف، لانه كيعذبني بواحد الطريقة اللي زعما ما عندكش الدليل، ما عندكش الدليل. الا هضرتي غادي يقول لك مع هوايا استطاع بالتصنات ديالو اللي كان تيتصنت على التليفون، وعرفني بانني كنمشي عند طبيب نفساني على حسب l'AVC ديالي، والطبيب ما لقى عنده حتى شي علاقة مع هذا سميتو. اشنو دار؟ استطاع في 2019 في اوت بانه باش يدخلني للسبيطار ديال الحماق، لانه دار واحد الهجوم عاوتاني عليا. كاع هذا الناس ولاو كيهزوا ال portable ديالهم، ومن قلتها لهم بداو داروني فحال في la case، بدا عندي التهيؤ. même كتهضر على les médecins كيقول لك راه تهيؤ، حين هي كطرى لشي وحدين اللي كيتهيئوا، mais انايا اقسم بالله ما هي تهيؤ. وانا كنطلب مستعدة ندخل المغرب في اقرب وقت تحت اشراف صاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، يخصص اطباء ديال العقل، كلشي يديروا معايا بحث، يديروا كلشي، يديروا l'expertise العقلي، عقلي il est intact، il est intact. هما بغاو يدخلوني في هاد الدوامة باش انايا هما من نبدا ناخذ هذاك الدواء ديال النعاس وداك الشيء، هما يبقاو يماساكريو ليا في les os ديالي وكل شيء. و après كنفيق نلقى روحي مدقدقه. عرفتي دابا حميد خويا، راه عرفتي شنو نقول لك، راه كاع la population اللي دايز كيدير روحو بحال هاز التليفون وكيصيفط شي message ولا ما عرفتش شنو كيديروا، après il dirige le téléphone vers moi هكذايا، je reçois c'est comme des coups des aiguilles soit dans. ها هما جايين جماعه، ها هما tu vois، c'est هذا هو ال système ديالو ديال كيجوي les espions، كيطلق دوك الاتباع ديالو اللي موصيهم عليا. ولكن انا دابا ما بقاش قدرت نستحمل، لان هادشي في حالو طرا ليا في ال confinement ديال 2020 فاش تحبس في المغرب، واللي قلت لك تعرضت ليه ال réchaud اللي طرطق، لانه كانوا مفبركين داك الحادثة باش يقولوا على اساس بحال راه غادي تقطع ليا ال batterie غادي نحبس.